موضوع اليوم هو الغونفلومون ولا الشخير. الشخير ظاهرة تتعلق بالتنفس تاعنا. التنفس كي نكونوا راقدين عنده ثلاث مصادر، بصح هو يكون في خلال النوم وما يسبب لنا والو لينا للإنسان اللي يشخر، لكن يسبب مشاكل للإنسان اللي يكون معنا والإنسان الناس المحيطين بنا. كي تسمعوا هذه الكلمة واش تحسوا؟ بيرسونالمون نحس بالقلق. الأنواع اللي قلنا تاع الشخير هو اللي يجي من الأنف واللي يجي من الفم ويجي من اللسان. لازم نعرفوا شنو هو النوع باش نعرفوا كيفاش نحلوا المشكل هذا. الشخير يمكن يسبب للإنسان هذاك ما قلنا قبل ما يسبب له والو، بصح يقدر يدهور له الأمراض تاع القلب، والإنسان اللي يكون معاه يقدر يسبب له الأرق. كاين في لاشين ديجا اون فيديو على الأرق لي تروبل دو سومي، إذا حبيتو تروحو تشوفوها. دركا كيفاش نعالجو هذا الأرق؟ نعالجوه بمعرفة النوع تاع الشخير في اللسان ولا الفم، نتعلمو طريقة للتنفس جينيرالمون مع ان اورتوفونيست، ونلقاو الطريقة الأمثل للنوم. لهذا رانا بروبوزيت لكم واحد الكورس في التعليقات، اللي يحبوا ليه يهمو الامر يقدر يروح يكليكي ويشوف لو كورس واش فيه، طرق تاع التنفس واش فيه، و الثمن تاعو شحال، واسكو تقدروا ترومبورسي ولا ما ترومبورسيوش اون كاو ما عجبكمش التمارين تاع التنفس اللي يعطوه لكم في هذاك الكورس. دونك اذا كان نجحت النتيجه قولوا لي في التعليقات، اذا ما نجحتش اون فيرا اسكو حاجه مليحه. كاين لي ستاتستيك في فرنسا يقولوا 45 مليون انسان، هنا في الجزائر ما على باليش. جيسبر نعرفوا نديروا دي ستاتستيك.